وينه؟ ويا علي ويا ويا. مبدئيا ايه يعني انه وين بدهم يروحوا؟ بس لا حاطين على 5، هلا 4:15. بعتقد على ال backstage عم يحضروا ليوم ميلي ميلي اكيد. ميلي ميلي وزيديني عشق. معقول ايه. بس معقول يعني يكونوا مطلعين شي مطرح؟ Okay لك قديش هيك الاولى. ايه ايه. خليك فاجر. ابو اللافي حبيبي. هو ما يعرفش ان الحمامات المفروض تقفل الباب عليك. لسه ما نزلتش الكويت. اوه. تعالوا خلينا نوقف هنا نفس الصورة تبعت العشاء، نقول ميرسي مدام رولا. Okay؟ بعد في شباب جوا. يلا الموجودين يكفوا. زي شو اسمه؟ ابراهيم. طيب. يلا يا باش باش باش، تعالوا خلينا نوقف كلنا نقول ميرسي مدام رولا، بلكي لقطونا صورة زي تبعت العشاء اللي هذاك اليوم. يطلعوا بس اكيد هذا بس يطلعوا. يلا بسرعة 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 بسرعة. وين راحوا هم؟ على العموم يمكن بالحالي. ميرسي مدام رولا. شو اسوي؟ حاولت اقنعهم بس الشباب ما في الا انا وميشو رماح. ميرسي مدام رولا، انت مرحب بك. شو قررنا؟ اليوم لانه شفنا ناظم اليوم. شفنا ناظم. لانه شفنا ناظم. انتم مرحب بكم جميعا يا اعضاء الكنترول، وعلى راسكم مدام رولا في حزب ال OK. نحن معكم، كونوا معنا. وين؟ لا وين مرة ثانية. OK بوز. ماشي. ما عاد في الحب المجهول تبعك هذا، ها؟ من اليوم رايح راح اكون وراك واراقبك. Oh my God. حسيت جسمي على القد عم يتفكفك انا بالمساج. انا بس خلصت تعمل هيك على ظهري، اسمع طق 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 شيء طق. ظهري خفيف. سيد الله يا اخي، والله المساج جنن. ليك كثير شوب شوب شوب، ما ادري وين حر يا اخي عندكم. هنا حر، وانت اليوم معترف بهذا الشيء لانه حر برا. ما ادري وين الريموت. حر عندكم يا اخي. الريموت ما ادري وينه. بتعرف مين طفحك بالايدا؟ طفى مين؟ طفحك بالباص. كانوا بدهم يعملوا شيء صح؟ طفى مين؟ طفحك. مين؟ كانه بدهم يعملوا شيء صح؟ انت اللي دعجت؟ صوت بحالك؟ نعم اليوم وبابا غنوج وكباب، كله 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 تغدينا كل شيء. ولا الخبز، الخبز إيه اشكال وانواع. يا لهوي. ما نحكيش على البنات اللي كانت تتهافت علينا علينا والله. جماعة البنات مشاهد هنا عبد العزيز، هنا واحدة واحدة. شفت البنت اللي قعدت هنا؟ مصممه تقعد هنا. يا بنتي انزلي انزلي. هي موقفه وانا اطالع فيها اقول له لا لا ده ببغاء، يقول لي لا بنت، اقول له لا ببغاء. ما تاكدناش غير لما اتكلمت. والله ما ادري وش يحسون فيه، وش يحسون فيه، وش يحسون فيه؟ بس هم معذورين. معلش نعمل ايه؟ ال security برضه كمان معذور، يعني يشيل مين ولا مين، خصوصا في بني ادمين بيطيروا. الجديد اللي اكتشفناه بره، فضل شاكر نزل. انا وصديقي سراج نوجه تحية كبيرة حق عبد الله بركان حبيب قلبي. عز الدين جلال. اتركوا اتركوا اتركوا، اسكتوا خلاص. انا بقول في شيء غلط. في حدا غيركم؟ كيفكم شو خوفوني. اسكتوا اسكتوا يا اسكتوا اسكتوا، خليكم خليكم، رح نسوي بغيرنا. خليكي يا ابله. ناظم بسلم عليكي، بسلم عليكي ناظم كثير، بيبوسك كثير، وقال مو زعلان منك هو ابدا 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 ابدا، وداريا بدها تشوفك، مشتاقة لك كثير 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 كثير. بس قوم، تعال تعال، بدنا نعمل خطه بالبنات. شباب اطلع، بدنا نعمل خطه بالبنات، يعني بدهم يعملوها. تعال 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 عن ابو اشكالكم. شو اسمه؟ يا جماعة عايزين نعمل حاجة. تعالوا، الولاد فين؟ الولاد فين يا شباب؟ لحظة لحظة، بصوا في احد كان على سريري صح؟ انا كنت على سريري. مش عارف. وانا برضو الحتة دي كده مش عارف، محتاج اعمل حاجة لاني مكبوت، انا مكبوت. ماسك رجلي من تحت. كم ساعة غريبة.